بخاف منك أكثر من هدول الأغبياء. ما بعرف إذا أنت منيح ولا لا. كل اللي بعرفه إني بحبك. جانو، المناسب إلك مو أنا، راد هيك. انسيني إذا بتقدري وهو رح يحميك. لا اتركني إذا بتريد، بترجاك خليني روح. بابا وينك بابا؟ خير، مين اللي عم يصرخ؟ بنته لقائد الشرطة. أبوك أهاني كتير وقت كنت بالسجن، وهلأ رجالي رح ياخدوا حقي. بدي اسمع صراخها بإيدنية. بابا مستحيل يعفي عنكم أبداً، ولا واحد منكم بده يضل عايش. واحد من ضباطه معكم بالعصابة ورح يخلص عليكم كلياتكم. شو قلتي؟ احكي، مين هو؟ مين هو؟ احكي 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 مين هو؟ يلا احكي احكي لشوف، احكي مين هو؟ شريكانت. شريكانت شريكانت، كملي. شيكاوات. شيكاوات شو بيشتغل؟ شو بيشتغل؟ هو بيكون شرطي إيه؟ متقاعد من إيه؟ فترة. شو كمان؟ شو كمان؟ تضربي. روح اتصل بتلبدي.